مرحبا، شلونكم حبايبي؟ اليوم الوصفة مالتنا كبة حلب. هاي عندي الكيلوين لحم، اني خاله مثروم، خالته على النار، وراح اثرم له كيلو ونص بصل وحزمة كرفس، وهسه احمسه واشوفكم اياه. هاي يعني خالته على النار. هسه هاي حبايبي راح اذبل البصل ونحمس. هاي شوية بهارات، وهذا فلفل أسود، ونحمسه. هذا أنا عندي حزمة كرفس، نزلت الكرفس. أنا مسوية كمية لأن أنا أفرز هواي، مرات أعطي للبنات، بناتي عندهم أطفال ما يقدرون يسوون، وأنا مسوية كمية. هاي كيلوين لحم مال عجل أنا مسوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. تمن هذا شوية صبغ اللوزينة، هاي خاشوقة ملح، هاي شوية نحط لها بعد. وهاي بنات عجينتنا كملت، وشلون صارت. هسه راح ألف لكم كم وحدة نموذج وأشوف لكم إياها. أنا أسوي كمية وأفرزها. أسوي لكم كم وحدة بعد. شلون مستوية مقرمشة ومقسبة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك، وسهمكم العافية.